الشاعر المهوال حسن الحمزاوي ردد هو الآخر أبيات شعبية ضد الأحزاب والحكومة خلال التظاهرة. نستمع إلى الحمزاوي نحن وإياكم. عصابات أو دولة استهتار ويسمونها النوب شيعية، برا منكم اسم التشيع يا سياسيين، انتم يا احزاب الاسلامية. برا منكم اسم التشيع يا سياسيين، انتم يا احزاب الاسلامية، كلكم دون عدكم والعمايم هوش، ما بيكم شريف الامة علويه. كلكم دون عدكم والعمايم هوش، ما بيكم شريف الأمة علوية. قسمتوا الملف الأقسام وطيتوا حصص باسم الولائية. كلكم تهوسون واقفين لحد يتفرج. قسمتوا الملف الأقسام وطيتوا حصص باسم الولائية. أخذتوا ملك للخلفوكم صار، واحنا اهل الملك صبحنا نزلية. أنا انسبهم إلك يا مسجل التاريخ، هذول من التتر وجنون غازية. هاو الفاسد ظل الفاسد، كلكم هوسوا. هاو الفاسد ظل، هاو اليوم نريد نهوس.